لانه بيوم يعني خلل بيج. بيوم الامتحان صار وياي موقف، الصدرية مالتي انفتحت. هسه نفهمك، بس خلينا نتعرف عليكم بالبداية. مرحبا، شلونك؟ هلا، الحمد لله. انتو شو تصيرون من بعض؟ اختي. خوات؟ انت شعرك هيجي كان لونه وصابغته هيجي لون؟ ايه. صدق؟ ايه. هو حلو عليك، بس شنو؟ ليش من هيجي لون لهيجي لون؟ ما ادري، ما حسيت لايقني. صدق؟ لا. والله يعني صبغتي ازرق. من شو وقت؟ والله؟ والله. زين خليتي على الاسود وجيتيني بالاسود. هو مال ازرق. زين وماما ايش قالت؟ عادي. عادي؟ عادي. بس هسه تدرين كلش لايق لك وكلش جميل. شكرا. زين والقصه؟ من اختارها؟ اني قصيتها. لا تقولي انت تتابعين ذول الكوريين وهاي السوالف. لا، من زمان اصلا، من سادس ابتدائي، يعني هسه خامس علمي. انت خامس علمي وانا عاملك مثل الاطفال، ليش؟ والله صار لي ساعة اسوي لك شنو هالجمال؟ اي عادي. بس حلو حلو حلو، العمر ما مبين. شكرا. صحيح؟ زين هسه انت خامس علمي، هسه اجيك خلي شوية نسولف، احكي لي شوية عنك. من تفاجأتي من صبغة شعرها؟ لا. ما تفاجأتي، هي كانت حابة هذا الشيء؟ اي، اول شيء احمر، بعدين صار بنفسجي، بعدين صار سوت ازرق، بعدين اسود. كل هاي الالوان؟ اي، تصبغ ازرق اسود ازرق واسود. وانت ابد ما صابغه شعرك؟ صبغته مرة بالعيد، ويعني مثل لون شعري. وحرامات مو ينعزم من الصبوغ. زين وهي كانت مثل شعرك بالضبط؟ اي. شنو اسمك؟ رؤى. رؤى، انت يا صف؟ ثالث، نجحت للرابع. انت اصغر من عندها؟ وانا عبالي هي اصغر من عندك، نجحتي للرابع. اكبر بيناتكم سنة واحدة؟ اي سنة. سنة واحدة. زين احكي لي انت هسه خامس علمي، شلونك بالدراسة؟ زين. شنو اللي ببالك واجيتي دائما تغيرين لون شعرك؟ تحبين التغيير؟ اي احب التغيير. انت عرفتي التغيرات كلها الا بشعرك؟ بشنو اغير؟ شنو اريد اغير؟ لا يعني مثلا ممكن واحد style ه يغير style ه، مو صحيح شوي؟ يمكن 6000 مرة غيرته و6000 مرة بدلته، وحساباتي ابدلها، كل شيء ابدل، بس يعني هو بقى شعري فغيرته. زين شنو حلمك؟ اصير مهندسه. تصيرين مهندسه، شاطرة بالدراسة؟ ايه. زين عندك موهبة؟ مواهب actually. Oh my God. احكي لي شنو؟ اعرف احكي هولندي، اعرف احكي روسي، اعرف احكي انجليزي، انجليزيتي حيل زينة، ارسم، احوك، شنو بعد عندي؟ ها زين بالرياضيات، زينة. اهم شيء الرياضيات. ايه. شنو بعد عندي؟ ها عندي skate، اعرف ازلج بيه، عندي ice skating انه على الثلج. عندي زين هذني الامور ما موجودات ببغداد، يعني وين تروحين مثلا؟ كانت قبل بغداد ترى، قبل ب 2016 اتوقع، وكان بموزيونه وشو اسمه سويت بيها. زين وين تعلمتي؟ شنو وين تعلمت؟ بالبيت. بالبيت؟ ايه. زين واللغة؟ هذني اللغات اللي تعرفينهم هم بالبيت. شلون طورتي اللغة مالتك؟ يعني مثلا تشوفين افلام، مثلا تشوفين اغاني تسمعين؟ لا عندي اختلاط بغير ناس من غير دول عن طريق ال social media؟ ايه. زين شنو فادتك اكثر شيء غير اللغات ال social media؟ بيمن فادتني بهواي شغلات، يعني مثلا اذا قول شخص جاي على فد محل او شيء بس هو ما يعرف يحكي عربي فيحكي انجليزي، عادي اني اترجم او يعني اقول لهم انه ترى هيك وهيك الشغلة. وليش واهس بالدراسة؟ ايه. ايش معنى اختاريتي الهندسة يعني تحديدا مو طب؟ هندسة داخلية لانه لها علاقة بالرسم ولها علاقة بالتصميم، واني من عندي رسم وتصميم. وشنو اريد اقول؟ ترسمين 3D؟ ايه. زين ورسمك دائما يعني يكون مثلا مجسمات او مثلا يكون يخص التصميم؟